السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مشاهدينا الكرام. وقبل كل شيء أشكر جميع الإخوة المساندين اللي وضعوا الثقة ديالهم في القناة ديالي، وأنا جد فخور لأن القناة ديالي دابا وصلت ل 700 مشترك، وهذا خبر جيد. وإن شاء الله غادي نوعدكم المزيد من العطاء على بركة الله. الإخوان، اليوم إن شاء الله في هذه الحلقة غادي نقوم ببعض التجارب على الطابلو إلكتريك ديالنا. وقبل ما نبداو التجربة بغيت الإخوة المبتدئين ما يقوموش بهذه التجربة هذه. التجربة حنا غادي نديروها يعني غير باش نوري المشاهدين، وأنا كنحذر الإخوان ما يحاولوش يقلدوني، لأن الدورة فيه مخاطر كثيرة، وهذه التجربة اللي غادي نديرو راه هي صعيبة شوية للمبتدئين. والله يجازيكم بخير، ما تحاولوش تقلدوني، انا فقط بغي نوصل لكم المعلومه باش تستافدوا فقط، وان شاء الله تابعونا. على بركه الله اخوان المشاهدين، الله يجازيكم بخير، تبعوا معايا مزيان باش تستافدوا. الفيديو هذا راه درتو لجميع الفئات، سواء كنتي تلميذ او حرفي او مبتدئ او مشاهد عادي، ما فيها باس. تبعوا معايا وغادي تستافدوا ان شاء الله كما استفدنا حنا. على بركة الله الإخوان، هنا عندي كما كتشوفوا لابارتي اللي في اليمين فيها لونديلور. كما كتعرفوا هذه إدارة ضروري كنحتاجو فيها لونديلور. غادي نخليو إن شاء الله حتى الحلقة المقبلة وغادي نقدم لكم شرح مفصل على اللونديلور. بالنسبة هنا للكورون نورمال كما كتعرفوا، غادي نتعرفوا على لي بروتيكسيون اللي عندي هنا. عندي ديجونكتور 4x40، عندي ريبارتيتور ديالو 100، عندي بارافودر سبق ليا قدمت عليها واحد الشرح في قناة عندي، راه كاين في فيديو. هنا عندي ديجونكتور 4x25 300 ملي امبير ديال الكليراج. هنا الكونتاكتور استعملنا الكليراج حيت عندي هنا الجي تي سي. بالنسبة لهذا الريبارتيتور ديالو، هنا لي ديريكتور و لي بروتيكسيون بيبولير ديال الديس كما كتعرفوا ديال الكليراج. هنا عندي ديجونكتور 4x25 30 ملي امبير. هنا الريبارتيتور ديالو. هنا لي بروتيكسيون بيبولير كما كتعرفوا 16 من 16 حتى 25. لي بريز لا كليم راكم نتوما عارفين. بالنسبه للاخوان، غادي نقوموا بواحد التجربه، هي غادي نسيركو واحد لي بريز ونشوفوا الطابلو هذا واش مخدوم بلي نورم ولا ما مخدومش بلي نورم. على بركه الله، اول حاجه غادي نقوموا بها ان شاء الله غادي نمشيو غادي نسيركو على البريز هذا. غادي نمشيو الاخوان بحال هكا كما كتشوفوا، غادي نسيركو على البريز هذا. هاهما دابا حنا سيركويناه باش نقوموا بالتجربه ديالنا. على بركه الله الاخوان، شاهدوا معايا مزيان. كما كتشوفوا هذا هو الديجونكتور ديال لي بريز، هما لي بريز عندي كاملين طالعين. دابا غادي نقوم غادي نطلع الديجونكتور ديالي العام اللي كاين. ها نتوما لاحظوا معايا، انا غادي نطلعو شنو غيوقع في لي ديجونكتور. ها نتوما الاخوان كما كتشاهدوا هنا هما لي ديجونكتور طاحوا. اذا عندي خطا هنا. غادي نطيح ديجونكتور ديالهم جينيرال اللي كيحكم لي على لي بريز هادو. شوفوا معايا الاخوان، هنا شنو غادي نقوم بأول عملية. غادي نهبط لي ديجونكتور هذا باش نكتشف فين عندي الخطأ. هانتوما غادي نعاود نغلق على الديجونكتور ديالي الديفيرونسيال، هو غلقتو باش نشوف الخطأ فين عندي. كنبدا نطلع بالوحدة بالوحدة. هانتوما شوفوا الاخوان، هانتا لي فيه المشكل راه غادي يطيح الديجونكتور. هانتوما الاخوان، هذا هو اللي فيه المشكل. غنطلع الاخرين ونخلي اللي فيه المشكل. كما كتشوفوا الاخوان، الديجونكتور ديالو هو ما ديكلونشاش ليا. لاحظوا الاخوان، هنا الديجونكتور العام ديالنا هو ديكلونشا، هنا خطا. وهذا الخطا هذا كيطيحوا فيه بزاف ديال الحريفيه، ودابا غادي نقدم لهم الشرح كيفاش، وغادي نوريهم السبب علاش كيديكلونشي الديجونكتور الكبير. كما كتشوفوا هنا راه عندي ديجونكتور اللي عاطي لي لي ديجونكتور هادو، راه هو 4x25 30 ملي امبير، يعني 30 ملي امبير راه حساسه. علاش؟
الديجونكتور هذا ما ديكلونشاش وهذا ما ديكلونشاش وهذا ديكلونشا. يعني انا غادي نعطيكم الحل هنا. اول حاجه الاخوان، الا كنا باغيين نختاروا شي ديجونكتور كنشوفوا البوفوار دو كوبير ديالو هو المشكل الاول اللي خصنا نشوفو. اول حاجه هنا كما كتلاحظوا الاخوان، اعتذر لانني كنقوم بعمليه التصوير في الليل حيت العمل ديالي ما كيسمحش لي نصور بالنهار. شوفوا الاخوان هنا، الا كان كيبان لكم مزيان، البوفوار دو كوبير هو السلاف. يعني هذا خطأ فادح، ما خصهاش تكون هنا السلاف. انا نقول لكم علاش. غادي نجيو لي بروتيكسيون اللي عندنا اللي فيه المشكل بيبولير. شوفوا شحال فيه 4500. يعني البوفوار دو كوبير هنا هابط ياك، وهنا الاخوان طالع. وخصوصا الاخوان المشكل هذا خص ينتبهوا ليه الحرفيين بزاف. هنا قلنا عنده البوفوار دو كوبير السلاف، وهنا الاخوان قلنا شي 4500. اذا هذا خطأ فادح. ديما الديجونكتور اللي كيكون عندي في لاطيت خاص يكون البوفوار دو كوبير ديالو هابطه. هنا خاصها تكون عندي السلاف باش ما نطيحوش في المشكل. ها نتوما الاخوان تابعوا معايا مزيان. دابا انا غنقوم بعمليه ديال غادي نغلق الديجونكتور ديالي. ها نتوما لاحظوا معايا مزيان. انا دابا غلقت الديجونكتور ديالي. علاش قبيله ما ديكلونشاش؟ حيت طلعته وانا شادو بيدي. هذاك الشيء علاش جات الضربه هنا ديكلونش. هذا حدي دابا شنو غادي يوقع؟ ها نتوما الاخوان، شنو طاح ليا الديجونكتور الكبير حيت البوفوار دو كوبير ديالو السلاف طالع. هذا هانتوما الاخوان شوفوا لاحظوا معايا مزيان. بالنسبه للاخوان الحل المناسب اللي عنده بحال هذا المشكل هذا شنو غادي يدير؟ غادي يبدل الديجونكتور هذا، ما يخليش 6000، غادي يردو 3000 في البوفوار دو كوبير ديالو باش الديجونكتور ديفيرونسيال يدير خدمته. وهذا الديجونكتور حتى هو نفس المثال. وتا الديجونكتور هذا دائما البوفوار دو كوبير يكون طالع في البروتيكسيون الاولى، عاد الثانيه اقل منه، عاد الثالثه هو الديجونكتور اللي كيكون عامل الفوق. دائما البوفوار دو كوبير ديالو تكون هابطه باش يعني كل يدير خدمته. والاخوان دائما تعلموا تخدموا بلي نورم، راه الالكتريسيتي راه كاملو بلي نورم. وباغي نشارك معكم واحد التجربه اخرى باش يستافدوا منها الاخوان. دابا اول ديجونكتور هذا لقيت فيه مشكل، انا ما عرفتوش دابا واش من الديجونكتور ولا من الكابل. شنو غادي ندير في الحاله هذه؟ غادي نشد الطورموفيز ديالي، غادي نشد هذا، غادي نحيد ليه كابل. الديجونكتور اللي عندي فيه المشكل غادي نديكلونشي منه هذاك الكابل، غادي نحيد منه فاز كما كتشوفوا. هو الاخوان دابا باش نشوف واش من لي كابل ديال لي بريز ولا من البروتيكسيون. دابا بعد ما حيدت الفاز ديالي غادي نطلع الضو ديالي عادي. هانتوما كيما كتشوفوا الاخوان غادي نعاود نطلع البروتيكسيون ديالو. ها هي طلعتها ما وقع حتى شي حاجه. اذا المشكل دابا راه كاين في لي كابل. كنجي لي كابل كنجيب ميتريكس كنصونيهم. الا صوناو ليا لي كابل راه عندي شي حاجه ملاقيه، ما صوناش راه سوا شي حاجه مقطعه شي حاجه قايسه الماء. هذا الاخوان هو الحل ديال المشكل هذا. دائما اي ديجونكتور كيطيح، مثلا عندي الديجونكتور هذا كيطيح ليا الديجونكتور دائما هنا. ما عرفتش انا الديجونكتور واش هذا اللي فيه المشكل ولا من لي كابل. تنحيد ليه خيط واحد داك الفاز وكنعاود نطلع الديجونكتور. لا الديجونكتور طلع وما طاحش راه مزيان. الا طلع الديجونكتور وانا حيت الكابل وطلع الديجونكتور وعاود طاح، راه الديجونكتور هو اللي فيه المشكل. بعض الخطرات الديجونكتور كيخسر، كتولي طلعو بيدك وكيهبط على راسو. هذا هو الحل. وشكرا للاخوان. وبالنسبه للاخوان طرحوا لي واحد الاسئله ان شاء الله في الحلقه المقبله غادي نجاوبهم عليها. قال لك علاش بعض الخطرات عندنا في الجرادي اللي كيكونوا في الاكستيريور، الاكليراج الاكستيريور، قال لك فاش كنطفيو الضو كيبقاو البولات شايعين شويه. انا غادي نعطيهم الحل ان شاء الله في الحلقه المقبله، وغادي نوريهم الطرق باش يتجنبوا هذاك المشكل. وشكرا للاخوان المتتبعين.